عسلامة، جيتكم اليوم بال recette متاع الملسوق، حاجة دياري نظيفة تعمل 66 كيف. استحقيت 125 غرام فرينة، 125 غرام سميد أرطب، ملح، مغرفة كبيرة زيت وماء. بالنسبة للماء أنا استعملت 370 مليلتر، كل واحد وكيفاش، كل واحد والفرينة متاعو قداش تشرب. المهم تجيكم pâte هكاكا، لا هي جارية ولا هي يابسة. مرحلة مهمة، تخليو ال pâte متاعكم ترتاح au moins نصيف ساعة. بعديك على مقلة ما تلصقش ونار هادية، خدمتها pinceau silicone. ننزلو surtout على جناب باش ما يبداوش جويدين برشا ويتكسرونا وما تبداش الكعبة ياسر جويدة. دوب نحس الكعبة طابت لي نحيها من النار، راهي تطيب من شيرة واحدة مش على الشيرتين. بين الكعبة والكعبة دهنت بشوية زيت زيتونة باش الكعبات ما يلصقوليش، وبعديك نعاود نغطيهم بالمنديلة متاعي حتى كش نكمل الكمية الكل. راهي تجيب الحق ياسر طرية، وكي نطيبوها ونقليوها تجي تتقرمش تهبل. بالنسبة لطريقة الاحتفاظ والتصبير، ناخذ des sachets متاع congélation، ناخذ الكمية اللي كل مرة نستحقوها، مثلا أنا كل مرة نستحق 3 كعبات، ونسكروا عليها مليح ونحطوها في ال congélateur. كل مرة نستحقوا نخرجوها قبل بسويعة ونص، سويعتين هكاك. هذه الملسوقة متاعي حضرت، ما تنساوش تجربوها. كان عجبتكم تعملوا لي abonner وصحة وبشفاء.